اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم متابعين الأعزاء؟ إن شاء الله اليوم راح نسوي وياكم المقلوبة بطريقة سريعة وبسيطة. طبعا كنا نعرف المقلوبة وأكثرهم يسووها يعني بطرق يعني مختلفة. ناس تخلي مثلا نتقل المواد اللي بداخلها، وناس يعني مثل أنا يعني أحب أقلي كل المواد الموجودة بيها. وأكو مقلوبة بالدجاج ومقلوبة باللحم، وقسم يسوون التمن أحمر وقسم أصفر، يعني هي كلها أذواق. يعني أحب أشارككم حتى لو كان الفيديوهات قصيرة. ومطلوب من عندي أني يعني أكثر فيديوهات بهالفترة. اليوتيوب يطلب يعني فيديوهات، وبصراحة أنا فيديوهات الحياكة والخياطة تطول هواية. يعني هاللي أقدر عليه أشارككم بالفيديوهات حتى تكون خفيفة عليكم ومفيدة بنفس الوقت. أنا دخلت يعني الباذنجان والشجر والبصل والطماطة والفلفل. يعني هي أذواق، واحد بكيفه. شي يريد يدخل بالمقلوبة يدخل، يعني هي أصلا عبارة عن مجموعة خضروات، واللي طبقوها أما على الدجاج أو على اللحم. حتى التمن يعني بكيف الواحد، يعني هي أذواق. قلنا يعني مرات يسووا على يعني تمن أحمر أو تمن أصفر. اللي يحب يضيف شعرية يضيف. يعني بعد قلت هي يعني المقلوبة كل ما تضيفي لها مواد. بصراحة أنا هنا ما سجلت اللقطة هاي مالت يعني تنطفي الكهرباء وترجع. أنا أحب أضيف صوص، يعني صوص على كل طبقة. يعني عبارة عن بصل وأنواع من البهارات ومعجون، وأحمسه وبعدين بالخلاط ويصير شلون الصوص مالت البيتزا، وأخليه على الطبقات. كلش طيب، يعطي نكهة بعد أطيب. هنا أنا بديت أقلي المواد كلها، قليتها يعني. وهاي بعد ما انطفت الكهرباء حولنا على الطباخ الثاني، يعني سقم هذا الكهرباء. وهمين اللي عجبه يعني يطبق التمن تطبيق وياه. أنا لأن هنا الجماعة يحبوه بزل، حتى مادة النشا تطلع من التمن. هاي شغلة بسيطة وسريعة، سرعت لكم إياها حتى لأن هي المواد كلها تعرفوها وبسيطة. طبعا التمن أنا ما خليت له دهن، لأن المواد المقلية كلها دهن، فهي راح تعطيه النكهة مالت الدهن الموجودة، أو زبد يعني إذا تحبون تخلون. إن شاء الله تشوفون المنظر بالأخير. وهي يقول له المثل يقول له العين تاكل. وسهمكم العافية، وإن شاء الله نكون خفيفين ظل عليكم وفيديو مفيد لكم. سهمكم العافية، في أمان الله وحفظه.